السلام عليكم. ندخلوا في موضوع جديد ومهم جدا، هو نوعية السلاح المستقبلي اللي راح يكون العالم راح يستعمله. هذه حتمية، نتكلموا على شيء حتمي وتوقعات. ما نقدرش نقول توقعات، نقول حتمي رايح لها الإنسان. كجزائري لازم تنهم بخطوة أو خطوتين ولا 10 اللي لازم تزيد تاخذها. عجبني رئيس الجمهورية ربون كيفتح معهد عالي لتطوير درونات، لأن المستقبل راح يكون درونات. كاين بعض يقول لك واش من درونات، كاين سلاح نووي وصواريخ. كيف درونات بلا سلاح نووي ماشي كيف مي ولكن دوك نهضروا ونفهموا. كاش كيما السلاح النووي هو الاقوى والدمر شامل، بصح درونات تقدر توازيها، تقدر تلحق لدرجه متقاربه معها، يولي تهديد. ولكن سلاح نووي لازم يكون حتمي، لازم تكون صناعه تاعو من عندها. السلاح المستقبلي دوك نهضروا نبداو بالانترنت. دوكا الانترنت مثلا ولات الانترنت ولات بمعنى الشموليه، يعني داخلين فيه واحد المستقبل راح يولي كلش شامل.